بات الخاطر. انت هو عبد اللطيف. هو هذا. ما عمر شي بنا يمرمد امك في البغلي. ما بقيت فيكش كامية الخناشي داز على ظهري السيمه. ياك حبيبي ما قالوها الفراعنة اللي هزوا الاهرامات على ظهرهم. ومن على هاد الهضرة كتسني شي زفتان كاع، اش بغيتي دابا؟ ويلا الدرد باش واقف تتسنى. وسير لا نجي نخيط امك وجهك بشي باله. نتفاهموا. انت اللي بقيتي لنا عليه فوق. هو هاد الفاياج الرملة كاع بيدوز على ظهرنا. صافك جاي تحني. شتي كون فقتي بكري كون كرتكنا على هاد الفاياج. تا دابا ما وقع والو، تكلف انت بالبرويطه وانا نغرب ليها. يلاه اش بان لك؟ لا انا حمق. البرويطه هي تما راه ما هذاك شراي للدراري الصغار. واخا انا غادي نجيبها ونغرب لها وانت شارجاها في الخناشي وطلع للفوق صافي. انت راه ما بغيتي تخدم وباقي تابعنا تما راه ماشي وقت الضحك هادي. كنهضر معاك دروك ننزل على امك بهاد الباله. الله خاصو فهمتي بالله. تبارك الله على ال ingénieur، العشرة هادي والباله باقي كاع ما تحركات من بلاصتها. اشنو حنا خصنا ديما نبداو نغوتو عليكم. واخا السي احمد احنا غنتوكلوا على الله. هاد الشيء راه ماشي معقول كي الخدمة هادي. كلامك معقول السي احمد، احنا غنتكلفوا. هاد ال voyage معاياش غيكون واجد؟ مورا الغدا يكون حاضر ان شاء الله. شكون اللي غيتكلف بالرمله؟ ان شاء الله غنتكلف بالغربال وسطوف غيهز الخناشي ويطلع. شغلكم هذاك، انا المهم نجي نلقى هاد الشيء ناضي. الهضرة ما عندي ما ندير واش كنتي بناية وليتي طاشره؟ خلص خلاص. انت مالك كنت حشم. انت راه بس. واش نخلطوا هذيك السيمه ونرميوها على الضاله؟ غربلوا هذيك الرملة بعدا تشوفوا السيمه. السلام عليكم. مالك فمك تياكلك؟ واش بيت بوشي ليا شي عرق في الراس؟ ما عمرني شتي خلق بحالك. ما بقى هي تقول لي هاد الساس ديالك. يا اخي على الهضرة. هاد الشيء اللي كدير فيه راه ما خدامش، عاودني منك وراه انت اللي غتجيبها في راسك. قرعتينا بركة. يا كنت تسمع. سمعناك، عطينا غير اتساع نتصنتوا لعظامنا. مزيان اسيدي، تفل ليا مع راسك وانا ضرب الباله. خايف على المكانة، سير جيب هذاك الغربال. انا تقعد ما بغيتيش تخدم ياك. الحياة الاخرى. وانا السي الفقيه باقي هو اللي ضربو على الخنزات. ايوا قول لي السي الفقيه اش ندير ليه؟ هذا عندك خصو عفريت صحيح. عفريت هو هذا اللي عندي، والله تقاد ليه الضربة يا طنطهلا فيك. ايوا قول لي اش ندير ليه راه حمقني. هذا لالا بغا المجمر الدوا ديال هاد العفريت عندك هو السليب تشوط ويكون خير. واخا السي الفقيه بغيتك تقاد ليه شي دقه ما باقيش تلفت في بنت المرأة. صافي غير تهني، غادي نسبب ليه دابا ونصيفط ليه الملوك ديالي. هاد الوقت غادي نتسنى. هاد البيض تسلي ويكون خير. شوية الصبر يا هاد المخلوقه، دابا نسرجو لك وتبوردي عليه. انت بحلاوتك السي الفقيه. وما تنساش الذبيحة الله يرضي عليك. انت راك مريض الله يشافيك، المراة عينوض اللي فيك، شلا سعود ما داروا ليك، وانا اللي نعرف نداويك. طالبين تسليم الفقيه. الله يسلمك، قاعة الانتظار الله يرضي عليك. سليمة با التيجاني. بسم الله الله. واخا السي الفقيه اعطيني شي بركة وخير نضبعو بها ما يبقى خطيبتي ما بين العيالات، راه هادشي ضرني في صحتي راني ما قادة عليه. كاينه واحد الخميسه الخشي وردت عليا الخبار، هاد الكموسه راه من زعير، قدي بها حتى تجيبي ليا المسلابه ديالو. بسم الله. هاد البركة راه مجربه وما كنعطيهاش المنواله، معلقه بكل وجبة، الفطور الغداء العشاء، ومريضنا ما عنده باس. توكلي على الله وعلى هذاك الفتح. ياك ما توكل. اعوذ بالله. هادشي راه كيخلع وانا باقي بغيت الراجل. ربي اللي شاهد عليا ما عمرني اتيت شي حد. ياك ما بغيتي التوكل، كاين ديال الحماق، كاين ديال الدجاج، كاين ديال قلة الصحة. واش بغيتي تخوطري؟ حنا عطيناك ديال المحبة الله يحببنا في طاعته. ايوا صلي على النبي وديري النية، راه داكشي دقه بطلة. امولا نوبه. اعوذ بالله. باقي ما طلق الله صراحنا. طلب التسليم ودخل باليمنيه. قابو مرايا دقتو كيلومترايا. انت هذا؟ اوا السي الفقيه تكايس عندنا، راه هاد العيالات ما بغيرتاو عندنا. امدرا تسرات لك الامور شي شوية. لا اله الا الله، ما عندنا زهر في هاد الدنيا. انا ويا داكشي اللي قلتي لينا درناه. شتي هذيك البركة اللي عطيتك عطيتها للناس قبل منك وسهل فيها الله. شغلهم هذاك، انا لا تقارني بهادو اللي جالسين حدا الباب. الحازق فيهم عنده دار و40 مليون في ال compte ما عارف ما يدير بها. عندي لك واحد القبول البلاصة فين ما مشيتي سبقوك انت الاول. تسمع غير سيدي مولاي. ما شفنا والو، القبول عندنا غير مع الصطافيت والحناش. صحاب المكان هادوك. اطلق البشرة ويكون خير مالك عاودها. سمع الفقيه، واش كاينه شي حاجة ولا هي كنضيعوا الوقت؟ نعل الشيطان. الله ينعلو ويخزي. مالك؟ وفينا هو هاد المال لقيناه، قول لهاد الجنون ديالو كيديروا شي حل. مسخوط الوالدين نخاف عليك. واش تسحبك انت هاد الجنون ديالي انا مسهلين راسهم بيه قابلوك انت؟ انت راه كتقلب على شي انس يضربك، راه 3000 درهم هي اللي شادت من عندي. مشات هي بخور. واش انا اللي قلت لك بخر بها؟ دابا انت ما دايرش فيا الثقة. الثقة ما درناها في روسنا، نديروها في بنادم. وراه الفلوس هادي كتمشي للفقيه. انت هي اللي عصا فيك الله، هي اللي فيها. وراه انت اللي مجنوب. البركة عطيناها لك والكمال لله. هنا ما نتسناو هاد القبول كاع ما بيجي. عندك التقاف السي الفقيه، دير شي حل. دقيقة نطلع على مراكش 6 ثواني معاك. واش هاد العفارت عندك كاع ما بيشوفوا من حالنا؟ تيجاني تيريت السيسك حجاب arobase الزاوية point com. ما عجبناش. السيرة وهاد ال page راه عندها ملوكها. واش دابا انا كنهضر مع الخوا الخاوي؟ ما بغيتش تترجم، عطينا هذاك ال PC فيسبوك او مع بنادم. لا خلينا نتبحروا في خاطرنا حتى الخدام بحال هاد الوقيته. واش تكونيكتا ما دابا الله لا شميتي. رانا نضربوا شي طليله في ال profil. انا على القليبات. واش غنقابل التيتيزا ولا نقابلك انت؟ لا شوف راه ياك انا معلم. خرج جيب شي دويره يضربك هي البرد شي شوية. وقيت الماتشات الكره هادي، سير تفرج لك شي ماتش الكره حتى ما تقابلني هنا. دغيا قلبتي عليا الجلابه. هادشي ما اتفقنا عليه، سمعتي؟ انت ماشي وقيت الترجمة معايا المهيره. صافي نمشي بحالي. الى هداك الله. راه ديك 3G. انا شفتي كلشي بعينيك. باش غنهضروا مع الحبيبة في السلوكه حتى الخطة بحال هاد الوقيته ودوز ليه. وكيبنا لك حنا ما نشاطيوش. مالي راه ثقل. خلينا نمشيو بحالنا راه داك الموضيب. والله لا خرج من هنا وزيدون ما عندك ما دير به. سدات مادام صافي سير الله يعاونك. راه شي 10 دراهم نمشيو للسيبير. 10 دراهم ولاش بيت رزينه اكس همستر عاوتاني. صافي اخا ما باقي بغينا والو، انت بغيت دير لنا الشوهه. الفقيه اللي نتسناو بركته دخل للجامع مع صاحبته العفو.